فين مدير الاوتيل؟ فين مدير الحفلات؟ انت ما ينفعش كده. ايه مش اوتيل اخويا؟ مين الحيوان ده اللي بيزعق؟ ايه غراب؟ ده مستر فوزي اخو مستر فواز. اهلا وسهلا يا فندم. بلبل كروان شرفت ونورت الاوتيل يا فندم. بعدين هحاسبك على اللي قلته. بقول لك ايه يا واد؟ طب بتعملوا كم فرح في الاسبوع؟ بنعمل فرح يوميا. وبجيبوا متروفين من كافه انحاء العالم. بتقولها في وشي وحاطط لهم صور كمان. هات لي مصوراتي. طب ما نجيب ليمون اسقع. خلي الليمون بعدين. هات لي مصوراتي. ليه؟ عشان ما فيش صوت هيدخل الاوتيل ده بعد كده غير صوتي انا. يا ميه من تحت تبني وداع يا بنت الحلال، مش بعتي كل حاجة كمان هتاخدي العيال على جثة العيال. ظلم الزمن وحاكم كسر وجاب الداغ، احنا ما بينا المحاكم مش هدفع قرش ساغ. ظلم الزمن وحاكم كسر وجاب الداغ، احنا ما بينا المحاكم مش هدفع قرش ساغ. انت اللي طلبتي تطلقي وتسيبي بيتك وتفلقي، انت اللي طلبتي تطلقي وتسيبي بيتك وتفلقي. تصدقي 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 لسه شاريلك جون الا في صدقي، ما تستاهليهاش. ايه ده؟ كلام اغنيه جديد؟ لا استقالتي. الاوتيل كان محجوز لغايه 2017، الكل كنسل الحجز بسببك. قولي انا. نعم. قولي انا. نعم. انت جمعيات حقوق الانسان في العالم عندها علم بصوتك؟ لا لسه ما عرفتش. انا هبلغها. ايه ده كمان؟ قضيت نص عمري عشان اخد اقامه دبي. خلاص مش عايزها مش عايزها. هاتي لي كبريت اولع في نفسي يا جمانه. انا فشلت يا جمانه. الناس بطلوا يعملوا افراح في الاوتيل بسببي. افرحوا افرحوا يا مطربين الخليج، افرح يا عبد الله يا رواشد، ارقص يا نبيل يا شعيل، زغراتي يا تاني حداد. هلا هلا والله هلا هلا. ايه اللي في ايدك ده؟ ده الباجور بتاعي جبته مخصوص معايا من مصر عشان اي لحظه فشل اولع في نفسي واخلص. سيبك من الكلام ده، عايزك معايا. ايه عايزك؟ ايه معايا؟ اخيرا اخيرا سبت مشاعرك تاخد راحتها. انا كان قلبي حاسس اول ما جيت دبي وشفتيني عينك بزت عليا كده وقالت فوزي وراحت راجعه تاني. مش وقت هزارك يا فوزي. يزيد عمال يكسر في اوضته. الواد يزيد انا مش مرتاح له، مش حلو الواد ده من جوه. فاكره اما لسعني بالقلم على السفره اول يوم اجي فيه هنا؟ احنا عندنا في مصر اللي يضرب عمه تطلع امه في ليلتها. تعالى معايا نهديه، ده عدم مروح باباه معاه البيرنتس ده مأثر فيه جدا وعامل له ازمه نفسيه جامده. عامل له ايه؟ ازمه نفسيه. اوعى ابن اخويا انا عنده نفس ازميه؟ ايه ده؟ مالك يا زيد؟ طب يا زيد يا حبيبي هجيلك وقت تاني، شكلك مجنون دلوقتي. باي باي.